وصلينا وسلمنا على من لم يكن لولاه أكوان وأزمان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله، وأن ما جاء به حق من عند ربه. اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا رحمتك يا ذا الجلال والإكرام، يا من مقاليد الخير بيديه. اللهم علمنا ما جهلنا واستعملنا فيما علمتنا، وبارك لنا فيما علمنا. سبحانك سبحانك سبحانك، لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم يا أرحم الراحمين. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين، وأعوذ بك رب يحضرون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري، واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها، وما يمسك فلا مرسل له من بعده، وهو العزيز الحكيم يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. سبحان الله القهار، بديع السماوات والأرض وما بينهما، وعلى منهج سيدنا إبراهيم عليه السلام، وعلى سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبالقرآن لسان سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. عنوان الدرس: دروس وعبر من الوباء، الداء والدواء، المجلس 31. يقول الرسول صلى الله عليه وسلم في هذا الحديث الصحيح: يا معشر المهاجرين، 5 إذا ابتليتم بهن وأعوذ بالله أن تدركوهن. إذا ظهرت الفاحشة في قوم حتى يعلنوا بها إلا فشى فيهم الطاعون والأوجاع التي لم تكن مضت في أسلافهم الذين مضوا، ولم ينقصوا المكيال والميزان إلا أخذوا بالسنين وشدة المؤونة وجور السلطان عليهم، ولم يمنعوا زكاة أموالهم إلا منعوا القطر من السماء، ولولا البهائم لم يمطروا، ولم ينقضوا عهد الله وعهد رسوله إلا سلط الله عليهم عدوا من غيرهم فأخذوا بعض ما في أيديهم، وما لم يحكم أئمتهم بكتاب الله ويتخيروا مما أنزل الله إلا جعل الله بأسهم بينهم. صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. لكن مع الذنب الخامس اللي يتخطى بس الرسول صلى الله عليه وسلم العامة والخاصة، وخاصة الخاصة من الأئمة والخلفاء، بتوا السجور كتاب من ربي سنة الرسول صلى الله عليه وسلم إجماع الأمة أدول غرسا أما شغل ربي سبحانه وتعالى في كتابه أدسن على أنه بتوا لجيرنا هذا المنهج وهذا الطريق. ربي سبحانه وتعالى تنيوت لبعضهم أدي عديم أدي من غن، ولا قدر الله أديس العدون سالي تمكن السيسن سين النزاع إلا نجارسن أدكلب نادين النهامي انت على خاطر ولي السجورا أني اللي يقرب بيد وأني يقر رسول صلى الله عليه وسلم، وإنما أني يقرب سبحانه وتعالى وأني يقر رسول صلى الله عليه وسلم كله في هذا المجال إلا من مبني على العدل وعدم الظلم، بمعنى ولا نديج ورجال مدن أدي السجر العدالة ربي سبحانه وتعالى، ولا يظلم ولا تطفق العاطفة ولا يكتلحنت ولا المنت ولا تطفق الرشوة ولا المحاباة ولا شيء. على خاطر ديما قرر العلماء في هذا المجال بالعدل قامت السماوات والأرض. العدالة ربي سبحانه وتعالى يجلوان تمورا لأن تجور نسيت تبدأ الدنيا إلى أن تقوم الساعة. ربي سبحانه وتعالى كذلك شهد على نفسه بقوله: شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. ربي سبحانه وتعالى عادل،
من أسمائه العدل. نعزم في العقيدة في وصول الديانات الأصل الثاني العدل. ثم أضف إلى ذلك رب سبحانه وتعالى يقول إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها، يقول إن الله يأمر بالعدل والإحسان وأوفوا بالعهد، وهكذا. فلذلك أنسن هذه الحقيقة، وإنما مدنس أن وطى إلى ميدان الإسلام لن يأمر بالعدل في كل شيء، العدل في القول في الفعل، العدل بين الأولاد، العدل بين الزوجات، كل شيء ديس عدالة، حتى الأكل والشرب يزمل يعدس عدالة، وكلوا واشربوا ولا تسرفوا، وهكذا. فلذلك هذه العدالة أتنف في القرآن في السنة في أقوال العلماء. بل تنظر للميدان أنظر إلى سيرة الرسول صلى الله عليه وسلم، فهو كذلك العدل، حياته كله عدالة، سوى السن شمر الوحي السن يموت كله عدالة في جميع الحقوق والمعاملات مع الخلق، بارهم وفاجرهم، وهكذا. وإنما ونديما كان عزم في سيرة الرسول صلى الله عليه وسلم شجع ربنا الصوت، كذلك نكمل نعزم سيرة الرسول صلى الله عليه وسلم لنأخذ مواقف من عدالته كما سبق في المجلس السابق. وبعده يسوف الرسول صلى الله عليه وسلم رجالا عدول، رجالا حكم جارميد السجور جارميد قضاء جارميد العدالة نيتون عزما في مدرسة الرسول صلى الله عليه وسلم. ومن أعدلهم أبو بكر الصديق رضي الله تعالى عنه، إلا أرحم بالأمة السني يريد الخليفة في مسلما الناس متعون نينيا هذه السن كل السجن، القوي فيكم ضعيف عندي والضعيف قوي عندي حتى أخذ له حقه. بتيجي السجن يحسب ما سيقوى جوم السن لا غير الشيء ضعف، ونيتلقى اسم حقور ضعيف أي وني غير الشيء قوي يزدوغ الحقس يعني تد العدل. سيد عمر رضي الله تعالى عنه سيولي يقل معايا نس إني قلت غلدا والله لا أحملنكم على الجادة والاستقامة وأقودكم كما تقاد الإبل من الدنيا إلى الجنة. لكن غاون السجور في الصراط المستقيم اللي غاد السجور العدالة أو نقود غمشي تقودني إضمان تقسم وتغسم سدوني ترجم الجند، معنى ساون العدالة ونسيت في الجند، أو العدالة هو يقارب يطبقت في مانس، يطبقت في ترواس، يطبقت في الولاد، كل حد يتجر العدالة. هذه اللي قارنش العلماء، بعض العلماء شين يتبالغن يرقاد حاشاكم سنيدا تمنغن في قن شرع ماسن الزوبيت يزواس العدالة القوت ولي كاع انتاني داني يبيا سنت يزونت الجنان شاسيوني تونس ورد نسكولي قال الشنت ولا مع الحيوان يعدل، فكيف مع بنودم، فكيف مع الخلق. هوني أعلى مقام بالتحديق صديق العدالة في أوسع نطاقها أليت في مدرسة عمر، فالعمرية فيها دروس وحياة وعبر وهكذا. الدقن كذلك بالمناسبة نوضح كذلك خطبة الإمام علي. لماذا الإمام علي بالضبط؟ خاطر الإمام علي كذلك خريج مدرسة الرسول صلى الله عليه وسلم، سوى السنين 10 سنين إلى تربط الرسول ألا سن يمت إلى دقودو فرنس ديما إلا معاص الحروب في الحرب في السلم ماني لوكن. أضيف إلى ذلك يعاد من ذوي قرباه دمم يصنع من سكت الجهاد دانسي بالسكت الجهاد ديما الله يرزق ديس نتا الامتياز يشو الرسول خاطر كاع كل الصحابي يشاسق الامتياز. أبو بكر الصديق إن أرحم أمتي بأمتي، عمر أعدلها، أشد حياء عثمان، إن أقضاكم علي، أقرأكم أبي، أفرادكم زيد، أعلمكم بالحلال والحرام معاذ بن الجبل، وأمين هذه الأمة أبو عبيدة بن الجراح. شاهد القول أقضاكم علي يشص الرسم يدعوه سكت بالدعوة السنيت يوزن كمبعوث كداعية يوتا سيد مارنس إنما اللهم اهديه اللهم وفقه إيعاد جميع نكت القضية كان قاع ماشي غتعد تعمق أسف الحل. في زمن عمر بن الخطاب رضي الله عنه يتصلح قاع القضية أساس حضرت الإمام علي يعني توشد المثال القرن قضية ولا أبا الحسن لها التغرق المواريث الأحكام قاع هذه الجماضيع ركز أسي شيء الحل دبت وشاص ربي هذا العلم وإنما يبيت من الرسول صلى الله عليه وسلم. فلذلك يكتب ربا السني ولي هو الإمام علي خليفة على المسلمين بالتيسي ونيدون يغنوش أساس العدل في الإسلام
ينيمر في أول خلافته إن الله تعالى أنزل كتابا هاديا بين فيه الخير والشر فخذوا نهج الخير تهتدوا واصدفوا عن سمت تصدقوا أي أعرضوا عن الميل إلى جهة الشر تستقيموا. يبدأ يسس القرآن إن يسر ربي سبحانه وتعالى يزنزل القرآن هادي تبيانا لكل شيء. التسنة تبين لنا في القرآن وإنما قال القرآن بالسنة ديس الخير تبين لنا بريد الخير تبين تحذر المبريد الشر يجي وخصنا دي نجح يهتدي إلى الحق أدي يتبع بريد الخير من باب قوله تعالى وافعلوا الخير لعلكم تفلحون. أدي قال الحساب لعلي تمال على الشر أدي يهلك في الدنيا والآخرة. إن يسن الفرائض أدوها إلى الله تؤدكم إلى الجنة. ودت الفرائض ظليت أزومي الزكاة الحج الحقوق قع أيدينا ونستوضا إلى الجنة. إن الله حرم حراما غير مجهول وأحل حلالا غير مدخول أي غير معيب. ربي إنا يرمشنا الحلال بين والحرام بين وبينهما أمور متشابهات فمن وقع في الشبهات وقع في الحرام. هيدو كل شبرد الله واضح. وفضل حرمة المسلم على الحرم كلها وشد بالإخلاص والتوحيد حقوق المسلمين ومعاقدها أي مواضعها من الذمم. ربي سبحانه وتعالى إيه مسلم يجاس الحرمة. عبد الله بن عمر هذه قلال الكعبة أسيني قاع الحرمة مش من الكعبة يمسلم الحرمة تقوى وجار حرمة يمسلم تقوى وجار من الحرم دي الكعبة دي الحرم. وإنما الحرمة بتتوطف الإخلاص يا رب في العبادات دوحدنا ربي سبحانه وتعالى بتوحيد الربوبية والألوهية والأسماء والصفات ثم كذلك قاعد شايو لحقوق المسلمين وعقودها. معنى أود الحقوق إلا الجار مسلما حقوق الوالدين الأقارب الأبناء الأزواج الأعمام الجيران كل إلا الموضوع كل إلا في ذمة المسلمين. فالمسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده إلا بالحق يمسم أي دنيا ونصدر لا سفوسس ولا صدارس ولا سلسس ولا سولس ولا يحق أذى المسلمين إلا بما يجب. الشرش الحقات صدرت اللي قلنا نسم غيبت اللي قل حدودات تتجد ما دي قل حقات سفرت في القصاص والجروح. نعم الناس نبادر أمر العامة وخاصة أحدكم وهو الموت فإن الحساب أمامكم وإن الساعة تحدوكم من خلفكم وتخففوا تلحقوا فإنما ينتظر بأولكم آخركم. أي دوني التبيت القصير في العدالة يقارسن شمرت أمور العامة مدا مع عامة مدا شمرت الأمور خاصة ولاني شمر لهبال مسلما في كل حسب درجته أتني بعين الاعتبار ومن بعد يكمل يمتانا ديس الحق الأعمال الصالحة هام الحساب لا يسجوا الساعة لا تقرب وبالتالي خفف فيما مشيتنا جدة المشايخ خفف الحملة فإن العقبة كؤود جدد السفينة فإن البحر عميق. يعني المعنى نين يشرايو قد ماشي تخفض فيما جدنو بالتوبة تنصل أغاني فج خاطر ماشي زوام زوار هذه الحكام الجار ودق نديس يقل حد الدنيتو سببا نغادم إلى هذه اللحظة أدي قطع الجيل جاس الجيل أدي قطع وزيضا ولقد جئتمونا فرادا كما خلقناكم أول مرة. الناس اتقوا الله في عباده وبلاده فإنكم مسؤولون حتى عن البقاع والبهائم وأطيعوا الله ولا تعصوه وإذا رأيتم الخير فخذوا به وإذا رأيتم الشر فأعرضوا عنه. الناس نقول يا ربي سبحانه وتعالى في عباده وش الحقوق نسن قلت يا ربي تيموران مدن وش الحقوق يمدن تيمورانصن كذلك كاكي مسؤولين حتى في تيمورات البهائم ولاد البهائم اللي تعشان تعمر لا ينتج الحق. دخلت النار امرأة بهرة لا هي تركتها تأكل من خشاش الأرض ولا هي أطعمتها توت في جهنم تحبس تمرشط وستتش. بعكس ذلك أرجز يرقد حشركم أيدي يخصدي من تستفادت يوطى تيرسي بيز ترشستس شرست ومن يوشست ربي سبحانه وتعالى نظر عليه بنظر رحمة فغفر له وأدخله الجنة. يعني قرص في كل كبد رطبة أجر يعني يزمن العدد ولا البهائم
ونتهونس البهايم واحد نشتي قلت الحرا ورده قلت جربيين تفراشين انت تلقى شي تلاوه حماس تملايين ديال الجام قرا صمت ما يقل الغوابي يقل الخليه لا يقل القرمود لا يقل نشرا الحيل اشي غاد الحيوان ليس الحيوان لاد الحيوان مستحيل يريد الحق اما شي تسدمان يحمان تجات زمان يحمان اما شي تغجر تفطر تميس وش ساتنيش لكن المسؤول تسن ربي يترى البلاسين البهائم مني بالعكس مادام طهر الديسن يتواجه ربي تنمية البركة في كل حركاتك. ثم كذلك الناس اطيعوا الله ولا تعصوه عصم ربي فيما امر ونهى وانما انيت في مقاع عن الخير اجد الخير ديك الكلمة جامعة مانعة. الإيمان 97 وقيل 90 شعبة أعلاها كلمة لا إله إلا الله وأدناها إماطة الأذى عن الطريق. كل شيء لديها كله هذا الخير. والخير لا شغسق البداية ولا النهاية. افعلوا الخير لعلكم تفلحون استبقوا الخيرات إن الرسول صلى الله عليه وسلم إن هذا الخير خزائن ولهذه الخزائن مفاتيح فطوبى لعبد جعلته مفتاحا للخير مغلاقا للشر وويل لعبد جعلته مفتاحا للشر مغلاقا للخير. الناس مبتة ترقم يقن الشر بعد تغفص تبعد انتمانهم. وإنما العلماء شيء قدام الخطبة تتمزور تلقى الإمام علي سير الخليفة العلماء وسن بعد جنس شروح ومنها يجلس العلماء إن بادروا أمر العامة بالإصلاح لئلا يغلبكم الفساد فتهلكوا فإذا انقضى عملكم في شؤون العامة فبادروا الموت بالعمل الصالح كي لا يأخذكم على غفلة فلا تكونوا منه على أهبة. وفي تقديم الإمام أمر العامة على أمر الخاصة دليل على أن الأول أهم ولا يتم الثاني إلا به وهذا مما تضافرت عليه الأدلة الشرعية وإن غفل عنه الناس في أزماننا هذه. سسنين بادروا بأمر العامة بمعنى الأمور نمسلمن الأمور نمسلمن قاع قلنا سيوزننا ألدي قبل ما تبدأ المصالح تبدأ المصالح نمسلم دور في الطرف تشرع لي قنوق اللي لا يحتاجني يقن ترقيس يقن لي يتيم كتهجاد يقن قاصر يقن أبله يقن حد ولو في هذه يخدم ولو في هذه يشري ولو في هذه يسول ولو في هذه يرد ولو في هذه يشري ولو في هذه يزوج قاعدين قلنا ندعى كل مستوى العامة والخاصة وكل بعد تأينين نتكفيتن زوت له تسيمانش خاطري ما نشتنجمد كاع سواني لن اتسقل مصحون عام تنمدنو خاصة قناج بتخاصتني قنحدي لا السات نسن مغلا لا يشمر مسؤولية نسن ولتني هم اللي بيت سميتي شتن ترقسن كلا واحد لا يزماتني راعى أريب الدمعاسن بعد ذلك تخديم دينا بين خوف ورجاء خاطر يسم المس تستمتن ألا عاد تحسب غفسنا ألا عاد كذا ألا عاد كذا قاع مش نذكر عدالة سيدنا عمر رضي الله تعالى عنه دواني استيجور الدنيت كل تجوس العدل توكل قاع تجور هالدي لي انت مس توالمي التنس اللقط نش توالمي يخسلي وسوس مع ايمان ساديني توالمي دنا قدني نش الشد متخضرني يتجاسن الامتحان يرقد قدنا سيرت يزوي تفرع متجار دي مدن دي شمل يصرح الغانم الناس واش تخسر الناس واش تشرب تونسيدك الناس ما الناس السيد تحمل لك الشت والشد عندي فرات طمو معاص وخلاص الناس حمولك أي مخلوق ربي ما سنغموني السيدك فأين الله خلاص يدهن السيد عمر يشمج لا يسمى تاع ربي يضدني كاع لي ريقلتني يا فبريني كاع من هي السني يموت من الصحابه ترقم دي تيرشد وني لا نمو يترعد الحال كاع لا قد دار نص بالتيل لا خرج الناس سبحان الله يكتب ربي أطرد 11 نعم سيس ممس عبد الله الفقيه الصحابي مشهور أطرد 11 نعم أبش كتيرقب يرقب طم ويرقب بس يفاص أنا قال حدي فسق الحمام لا يتنش في العروق قاطس لقى نشرب يصوي عند قاس يا بس السلام عليكم يا أبتاه يا أبتاه إني سيت موت لن تكل باش نرقب همالي مارو الناس وخر غيفي وخر همالي مارو إني سوى السن موت لك تحاسب لولا أني وجدت ربا غفورا كريما رحيما ونتسيد عمري لن قل من يصل إلى عدالته قاع مني ليتحاسب على الفتيل والنقير والقطمير ربي غفور كريم رحيم الحمد لله قبل غفص ربي ينجت بلطفه يعني دود المقام اللي تشند العلماء في مقام العدل ولذلك يكمل إمارو أو الخطبة نيت السيول في بداية خلافته إمارو خاصو شكل الخطبة يجلس الولاتس باش كسبين الحق العدالة
في الحكم بين الناس أما بعد، فإن الوالي إذا اختلف هواه أي جرى مع شهواته منعه ذلك كثيرا من العدل. فليكن أمر الناس عندك في الحق سواء، فإنه ليس في الجور عوض من العدل، فاجتنب ما تنكر أمثاله، أي ما لا تستحسن الصدور مثله من غيرك. الناس الإمام علي بن يزن الوالي فيك الحومة إن سر البالتش في الهواتش، ألا عاد الهواتش يتحكم دتش، خاطر بدا الهوا يتحكم دتش العدل لا ضر ولا والتيفد مع سي بن بري. الناس تمد نكل سواسية والقرون النغ وني قربانا ون تعشيرت النغ وني حزبنا وني لاش الحق كل مدنا تون دي الدنيا. الناس سر البالتش واللي زبات تجورة ألا عاد تفدك البديل من العدل عمرك مصح الناس أن يتأكد القاعدة الحديث أن يتأكد وتغس ديمانج ولا لحد ودد وتغس معناه تتحكم الجار مدن الجيمان تشتري صارت شموني بتغط جدت بداية حقني قد ما أني تخس ديميد إيمانك أخسس أنت مد نفس الحكم في ذلك. الناس وابتذل نفسك فيما افترض الله عليك راجيا ثوابه ومتخوفا من عقابه. كاع كتحرض العدل كيتسابق الامور المسلمين ناش مزارت الدقاس وني خصا وني وليش وني نسوي وني ولي راد وني خص وني خص كاع مني دخ اتعد بين خوف ورجاء. الا عاد يخص القنشره الا عاد ولي ويض الا عاد يتحسب وهكذا. سو من يكون ططني سيد عمر يفتح بيت المقدس يسد قبل ناديت في المدينه طرواني مسلم لا كانس ديني إني وش سنتي فيها نسم تون العز من كان الجمعة يكمل سن الخميس خاطر فرح نسيس وزد بيت المقدس يفتح بيت المقدس يزواي الدور الحومتني وصغار المدينة في كتو السرد يزواي سيني شميها ميتا كده والتفيق ضغط فرحت مع ميت نسير عمر يزبي يفتح بيت المقدس كذا يمسلم ونتصرن في الروم كذا يتناس دبر راسهم مش بتايسيف نداون عمره. هناس كيف هذا من المؤمنين لا يا كذا يجو كذا يقرا كذا الناس يمانس نمشي خاطر الناس بتجرى عند عمر هات الناس كيفاه لا يولي قداه عامل هذا الخليفه تني مسلما نمشي لك غداني ويسين واذا ودقش اصل الخير زدا هاي الناس ما غادي تسمي كتكرم الدنت الذين الناس دبر راسو اي ناس اولو يدون يعني قلموس يتفاسي المرسيا سستنا والو يعاود يكلف وجهنا والتوفي يدي والتوفي تنيا سيتولى امورنا ويجهل حالنا يولد الخليفه تغني كله واختني يجو حاله الطوارئ يستحضر في المحكمه الوشه يوشاس دية 25 دينار ذهب الحق ونقض عنه سويت لي سنتا 25 دينار في 4 غرام ونصور غقدم رقم مشات فقدم لي كاع باش كاين الجمانس ياري الورقه الناس تشيك الكفاني كل موت هاي دون عقيده الخوف والرجاء. الناس واعلم ان الدنيا دار بليه لم يفرغ صاحبها فيها قط ساعه الا كانت فارغته عليه حسره يوم القيامه. الناس الدنيا البليه العاد قارد نحد يقدا كاع الصالحس يقول لنا اش بين قوسين يقرص بابا يقرص يمس روح تقعد عند الحيج دي غتكلم الحيج والتيفات الصحه والدوم الريال ولي الدوم كذا اذا قرت حموك يا بدي تحن ورنا ودني الفلاحه كذا يتبيس كل اساس بك تنقت انت مخلوق من عادته كل خميس ضد الصفات ديال الغابه تدي وطا الشيخ محمد طلب يقواس الجسد درس الطبيقي يزوى الناس يخلد يا معايا نتنزل غير السود الخميس غير السيار يا ويتات في نعز من قدام طلب ربي الناس اي مكروس ولا نتصداني كاع يقدر الصوالحات الناس لاش الناس ولاش تعاد قرات خيط الصوالح تجي غتستغلدا غير روح مع التحجد الناس مع علي حمد اذا قالت يجاز العبر ولا داني الامام علي قال يا الوالي لا عاد تقار الدنيا تشد جمع الصلح تشد قدام ما يقنشرا اما شينا نعزم ديما نتسلى الشيخ سيدي عيسى رحمه الله ومن تفته لحظه تكون عليه حسره في قبره ليس الا الناس وإنه لن يغنيك عن الحق شيء أبدا ديما بد مع الحق يجور مع الحق إني الحق أما شيء السير عمر رضي الله عنه لم يترك لي الحق صاحبا غير يمدو تشال خاطر الصور الحق جهر أصل الحق تبدغ مع الحق وهكذا. إن ومن الحق عليك حفظ نفسك والاحتساب على الرعية بجهدك في الخدمة فإن الذي يصل إليك من ذلك أفضل من الذي يصل بك. إن السيل حقك كالتليد لنفسك عليك حق
واللي زود كاع توجد مدني ما نتشي مدن التهمل الصح تجتمطط ترواتش الوالدين كان لازم قاتل قاعين انه وش اسن وقت نسن وانما ان يساوي البال تحتسب اجتني نربي وجار اني لا كنت تجي تغرهم وش تجار يلمت الناس خاطر الرازي كذا تاوت لمت وجار ولا قد تاوت تغرهم وانما اعدل جرس كل حد وشاس أما شسنا الرسول الصحابي إن لنفسك عليك حقا ولأهلك عليك حقا ولربك عليك حقا ولضيفك عليك حقا فأعطي كل ذي حق حقه. بعد سنيز كذلك يصيد الناس أنصف لله وأنصف الناس من نفسك ومن خاصة أهلك ومن لك هوى فيه من رعيتك فإنك إلا تفعل تظلم. الناس زمد عادش إنصاف أتنصفت سيمانتش سمتوطش ستارواج سميدنتش واللي تخسد ديما سجر الإنصاف التفدين دود الحق بدا لا شيء لكن لا تظلم بحقوق مدن ومن ظلم عباد الله كان خصمه دون عباده ومن خاصمه الله أضحض حجته وكان الله حريا حتى ينزع ويتوب. الناس دبر راسك باتوا تعديل والتنصيف مع إيمان تدمدنتش لكن لا تظلم بتا يقن حد يظلم العباد من رباتي خاصم دربي بتا يقن حد خاصم تربي يوم القيامة يصلح شي قاعتي ولا شيء غيبت يتوب يرو المظالم. الناس وليس شيء أدعى إلى تغير نعمة الله وتعجيل نقمته من إقامة على ظلم. الشيء قنش ربي سبحانه وتعالى بين لحظة وأخرى أدي غير النعمة الدرت النقمة بدا يقن حد يقيم في الظلم يسني الله الظالم يقيم من على ظلمه قرص مدن الحقوق مدن لغيس الراتو بما نشتامت الآخر لا يصن تحت بجناس الجنة لا يقال شي لي ولا كذا لا كذا إلا يبيق المبدأ الجاهلي خاصم تقسم ما عليه تيويد الدنيس مسحوج الآخر بتغتف. فإن الله يسمع دعوة المضطهدين وهو للظالمين بالمرصاد. هلا عاد تقارن ياك تظلمت الى يقرع الحقص مضحك تقنون شان ما يقنش ما واصل جماعه تنغمت ما يقنش السنه ديال ربي لا يبد معاس اش تسكت الدعوه السامه صوت السين بتتوبلي. وليكن احب الامور اليك اوسطها في الحق واعمها في العدل واجمعها لرضا الرعيه. ديما يناس خير الامور الوسطيه في كل شيء في الحقوق والتعاظم مغموني تكمل التعمد أنينا العدل الخير وهكذا تراعي أنينا المد نخصن تجور معاسن ومن باب المداهنة وإنما من باب الحقوق والواجبات وهكذا. إمار العلماء السول فهو مجال العدل في الإسلام السول إنن في الحقيقة الإسلام إلا يجد أروع الأمثلة لا في الكتاب ولا في السنة مشنا ولا في الميدان. يذكر العدل ذكر الفاروق عمر بن الخطاب رضي الله عنه همين تمسي تسمى الفاروق خاطر يفرق بين الحق والباطل ومن بعد ديس خيق سبحان الله بعد دي سيطرواني الليسيا عند عمر بن عبد العزيز ونقرص الخليفة الراشد الخامس ولدوني يزهد الدنيت يتزقى يصني الزهاد العباد داين ورع عني قرصني قيمت في ديشكم لك حكمة لا عاد العلماء تزقى الحسن البصري داين العلماء قرصني قيمت في ديشكم لك السجور دولتو داون نعدلو بهتا قدع غم ومغم خرجتي دوبري ينيتي نبات يتسلات وعاض كوليق العلماء الزهاد تغرسني العباد الزهاد عمر بن عبد العزيز الزاوية تتفن تفن لان جورن ديما يقرس نيتي بابك جدك عمر بن الخطاب حق جدي سلجيه تممت يقرس ذكرتي العداله سرعه تبدا بالسيسي قرس العلماء قرغلدا بتشتي تجورد العداله نجديش اتعتفت خاطر عمر بن الخطاب يوفو البيئة الصالحة للعدالة مصحشتي لك إذا مسني الظروف ندو النيت المباهاة المفاخرة دي قنشات فقد الجاري مدنش أموني العدالة يكفيك شي سنيت وسلمت الخليفة يبي دوك كلاني غرس يكليت بيت مال المسلم إذا قايسة مطوط فاطمة الجور سورة قاعد دير لي سيميد نسيان الحكام بنو أمية قاعد دورة سي وجنا غالت دير دورة الناس قلدتها مخلوقنا ربي لكانوا لي الساتي مسلما الحقوق نسنو عرن حما اللي كانوا رغو إلا نغرمو شي تدبابا نمدي وايتمان نمدوني كذا بتترد بيت مال المسلمين تاكيد معايا أنعاش مع بعض أمسسدو من اللحم مع بعض ألتمتن الجنة الرضوان بدتني تخصد يدو نيتا مدنم كذا روح ربما يعاون
تناس هاد الدرغ معاتش هاد متغمعاتش تبدا تجور مع 13 ومع 15 نولد 15 نولد السني خسدي متيا تدمعاس اللحظات الاخيره اني يا ربي فاطمه فوق السي من بعد تولد تبدا تفوح هيك الروايح ومن بعد ترقب الشقاس كيرقب الشمول ترقبت لا يرقب كذا نصف دقيقه تولد اني موت فاطمه تلقى فاضت الروح الى بريها حضرنا زيا الارواح الخيرات لما ترقب الانوار الخير خاطر عادي سي النبي قال العداله إناش وساس ديك الواريث أضرب رجال ما سيقل مجهد يوي هزاني لأن الخراج وما نقولش البيت مال المسلم يا سد بعض الناس بعد يقدر أنت مجيرات الناس قيموا مع بعض باش كتصفى الحساب شعندو دولت نسلا يتجر نتصفاني وعندي زايد ناقص ندخل وخرج كاع قدر نصفى الحساب سوسو قدر يقلمون الناس وندسين الناس أيها الإمام ويتني بتلا بتترقب دا بريد سيما ندسي بتلا بريد لا كتشنوت لا قل الخير بتلا نتصارى الناس معنا سجوا يطفى يضويني يعاود يشعل القنط الناس يوعطك صحي وحكاي وبتترقب دا بريد الناس هم يطفدون يشعلك الضو دقن الناس لا ضوينا مزوار التوشعله وني الملك ندولت انتو نخط المصالح ندولت اللي انا مش حمار يا الهامش ولي نساول في الدولة نساول في صفير ندي بريد نوني وني ضدك نون الشكل سلك الحقيق حمالك تساول في منش لا يشعل يعني تحسب مانس الى ابعد الحدود ما غتفتش شيء وين يقولوا عمر بن عبد العزيز يضرب به المثل في العداله وني شرف الاباضيه يتبدى شرف الاباضيه العداله تس وسينز المشايخ يزعلك الإباضية اللي تغنى في عهد الإمام أبي عبيدة المشايخ تغنى في مكة وسينز الشام إننا نسوي الديميت نشتغل تجاني كتل بيعت تشتيم تلعن الإمام علي في المنابر إذا ما تتداون عن الإمام علي ليش عن الإمام علي نسمح لي حمالك هتتصبر إننا يبي ديمارو أنت عاد يبي داون عمر بن عبد العزيز إما وشناز داون المشايخ ما أنت أو ليتو يختم السيس ديما الخطبة الدرس نسن وخطبة سن إن الله يأمر بالعدل والإحسان ليتو عاد يجي تنشان لعن الإمام علي بدنا معاس ألس غيرنا ونتوني سلاسن وهكذا عن الدسمار ربما العدالة والله الإمام أبو الخطاب المعافري ونسي الطلبة الإمام أبو عبيدة يحكم طرابلس تونس وغير ذلك السني يفتح القيروان يقدى يفقد ديم واحد هو ديم شركة تقدى الحرب يزويوت الدور تكل في الجيش العادي تخصى يقنشا يقدر ديقني التوبية استشمس برنوس ما تشبر السما دبالي الناس الجيش هما اللي كي مرات تبيونينا نبيون تشبرتهم غابر نوصو بدل شي مرات خلع عقلي ما بدك مرات ادوخر يا ها عندي الناس يتبين تيسوجنا مرت اتر دي موحد ودي مشرك واللي نجد داني الغنايم دي مشرك دي موحد واش نتبي لهاد الحين عندك والدفع اني استخار يا ربي الهمت ربي الناس اللي الجيش كل فول صغار سوف نسحال الناس اللي جت السباق يلا ما رادوش الامر التبدي من السباق سبق ما وني بدت تبدل أو السباق سبحان الله هني طلقت الأولى سابقنيا وني الذي يكرتش مسو جدا قلت السرج نو يسنا سين قوة نسابق تنكت السبت طلقت تشبرت يطفت يا ويتين يقوم مصلحة ريقوليني وني نو النغيا دبر راسهم كذا ليش يا مدان إناش الرسمة لو أن فاطمة بنت محمد سرقت لقطعت يدها لاش خلاف أي تد العدالة في كل إمامة بن الخطاب الأئمة الرسوميين أئمة الرسوميين ما شاء الله في العدالة أو كانوه لفضل ربي سبحانه وتعالى العلم من سن العدالة سن والتقييم من الحكم قرن ونصف 100 عام و50 عام حكما يكفيك الإمام مفلح 50 عام تقليمه داني شمال إفريقيا كان رقب تمارو يتوكل دقود العلم من سن سيتي هارت تقطع دال جهة نبجاية تخصنتينا توطي لبس السكرة توطي السحر أتزود جنوب تونس سكر خطني جنوب تونس سكر ماشيلة القيروان تجربة جبل نفوسه وكل تبع اسم إمارو الدول التغنت مجاورة الأدارسة الأغالبة تونس الأدارسة المغرب تشهرت جورجيرس من عادي داس تجارس تونس المغرب كذا الداس تجارت الأندلس الإفريقيا الداس الأندلس الأمويين تجارت الوطن لأفارقة خدال أكل خد من تعشارت كل شيء جون سبتة العدالة
العدالة مع علم ربي يوفق ما شاء الله يسيجون يكتل العدالة ثلاثة له ويخسر تعزم أرزوال ابن الصغير الملك يعاش محاسن الشين يعاش رقب غلي ما يتفتم جيل يتعزم يتواعظه بالشيء حكم مالي يجور كذا كلاش واش الصفات نص وإن كان ينقن ويوال مصحي النت الناس أتذكر الحق يرقب غدي مدنه وإن كنت للقوم مبغضين ولسيارهم كريهين خاطروه مدنك مصحى شيني ولو كانوا مدنك الشيني سيجور الحق الشيء العدل الماني وهكذا وكتب السير والطبقة مملوءة في ذلك أنطوال الأئمة كذلك في جبل نفوسة سيتقل الدولة الرسومية جبل نفوسة حكم ديز العلماء يكتل العدالة يقل الحقوق أكل التبلة تعزم السير بالتافد ما شاء الله من أمثلة رائعة في عدالة الإسلام أطول مراحل نقرب الشغل وقتنا نشين غلداني يتغرنا يقن حاكم داني قرنص الحاج إبراهيم بن يحيى مصباح القايد بابا سندوك يحيى مصباح رباط رحمي التغن داني تعمر تمجيدة سيز عليك السلطان ساسيد تمجيدة تيميد الشيخ حمون سكرتيا في بعض المناسبات بابا سيتغد القايد داني بما أنه القايد عادي يتسليس العلماء السني يريد القايد الشيخ تفيش رباط رحمي يسكرت لا موجودة تكرضاي يريد استوصيات يكتسيس انت الناس تهلا يدي تمجيدة تهلا يدي الشيخ الختنين الشيخ حمو بابا موسى إلا في عهدته تمجيدة وتمقرنت تحت مشيخته يقارست وله بالدمع المشايخ بالدمع الطلبة وشاس الحقوق وهكذا يكمل يشاس بعض التوصيات سيسنت يقارس والغرم مد وتنتجر غرايم مد يمارو ترقص انت إلا مضغوط الحكم الفرنسي زمان يتجهرايم يمارو ميت تفقس يتوى تسنية غلطة ميت تجد الغلطة تتسلك صغير أديب بالتقرير الفرنسي نتوامان أدي سلك الغرام تسوي تسايت تسكر زوال غرايم لا تنصر أديب تسلك أسيبت تتعاود عاش سطر غاش دك الحبس تمزال كشفع تسر ريالك شيء دفعك مسحفيت سنتيات براسك تحمل تيتد العقاب والتعاون تجتي من الجوات والتفغى بريد وهكذا من هذه الأمة أرقبيت السكر وشيد العدالة في كل شيء يكفيك في عدالته يوزدي قوة سوحكس محكمة دس أسنتيز ناسين تبلي انتهى تمتصر قس خطيها زوات تحضر يقن العرس يوقع يقن ورا والطراولة تجي لدعي وإنما تحضر اختني جدة المشايخ لكم من سليمان توشو الحكم تمسيريدين باللي العرس الفلاني ولا ندي سكري لا في براءة المسلمين أدي صل تمسيرين نريتو أوكي دي استمطت القايد ميد قاعية تمدين تراعد كيف تمطت القايد تكلي تعزم جدة المشايخ للتبريد ياس ديالا نقارن مرة بالتغاليد جو القايد بالتغاليد ياد في غيوت في الدار بيت لففايو افاض روح التمسيرين يعطيك صحة توباد ولت معايا ولت معايا ولت معايا انني مسلمنا عند وني روح توب الزرتس نركب شيء ولين نشد القوة ثم بتجن مدنو بتجن تيزدنانو ينصف الحق يرقى تلحق مدان السير قارن يقنح الجورار اتكلين التبريد خلاص تحضر خلاص ازودت بنتان حضر ليس إلا وهكذا مواقف مشرفة في الإسلام في هذه العدالة أديس قبل سيد القرص عيسان بذا التونيه القايد قايد دبا حازم سخوني التخليف وني دخل الله يبارك العدل أو نيدا يتوقر الإمام علي غادي يسخ فيه ونرجاسه ضد جيد الدقاس يخدم تمدين يخدم العرش فتخلت تلقى تارس رقب أحبس الأجديد أحبس التوسوس العرش تمدين توكل يخدم ضد جيد الدقاس يحفظ مدن وجماش يحفظ طرواس سي العدل تس مميس ينكتيني مدن يزويدني انكذا السيني باش كاسوش الحق سن وفراق الوجل وسوشي يزوان نتا مميس يفهم عايقنا صغار الغابت اني سي مرات نكذا غير جاوا انت تشتيقت يقنت له وحختي الوصغار يقن غلجاج هذا باش كتبيع الحقيقه يبدا يتجمعون اذا معات باقي رقمت باللي لا يقني زوين قطع النوصه زاس كان سي بس نسحبكم ميت شو بتيج يسكاشي الهمت بين التجدم ينسحبكم كل شيء يسلك يناس تتجه الشداع هنشك حكمه ما سمي يشكا يشوش الحق سيعت بالحق تيمانش اش تعظمت سي وغلان الط عظمت يبرد اللغوات في دار النص يدكيت الحبس دممبس باش كاسني بيني مدن هما لكم يتود العدل يعني دود التاريخ الوضاء ديك الكنز ولي نعزمت ولا نسنت ولا يتواري ولا يقنشرا على الاقل نروى هكذا شفاهه باش كنس وانما خلاصه القول دبتا ان كيفما تكون يولى عليكم ماشي غتكونم ادي ولا ربي غفوم ما نوالي جور الجرام بمعنى استقاوتنا صلاحنا دعواتنا ربي ادي سخر العدل
تشلمي كانت نخدم درسنا المشايخ ذكرت ومروان وش المشايخ ذكر عرفت وغني ما تساوي الإمام الدمالي يقول الإمام العدل يشرب بالعدالة الغنيم السرح بلا الراعي آمن حلون قلت نشرى الخضروات النباتات عمرك لا شق المرض ولا يقن كورونا ولا يقن ديما بيد نصحن التجار فلاحن كل شيء تجر في أسعد اللحظات. يقوى سياسة الراعي ناس حمل لك الغنيم اللي حكيت تشل يخمس نسيد ناس حما كمان تغيرا حما كل غبرت لأنه في التفراي التصال الناس حما كمارة تبينا يبدا سدارتس أرجز غير سنت سدنا يكتزلوك الطبزان يزواي سيتزعلوك تنياسا كمخلوق ربي بتت بيت مال المسلمين لا يخص بتتني عاوني ديال الراي طبزان تلا غير شيت لي غير صورة أو نبيو غسلت لك بيت مال المسلمين أن تسلع عطلتنا نسوح مولك واسك ضعيت بالزان طبزان تجد المنيت تدنيت تخسر الزينات تحضر العرس كذا كذا ما كان يتحق هذا الشرط نمشي ورغيك اويت الناس ودها تخسر يزوال تبزان الناس بدتني نفس القصة الناس بيت مال المسلمين خصص البيرو يجعلوك عاوني الراي كذا بتنج كذا كذا نسوه تسعلوك تقصة جور السبس كتنفذ وصيت سشات موت ما يقن زمان ما كثير يس ما يقرش حما كتقرش كاع نشور غير كبيت ادي خلف ربي الناس ودها تسجم إزوايس التجار الناس ناود ديوه التجار يتبين دي فلاح لاني وانت بارده عند جمار وفسك الهرايم باش كاديرني بالنسبه للمسلمين الناس تجاره ترقص فلا حد يتشرب الشا رقبه ديال فمغو هذه الترواض وسيهلك الحرطس ساعات يوفوا ساعات كذا كذا ما كنش نشنوش الناس دهان تسجوا يزوايسني فلاح نفس القصه الناس التجار قدام فتان كذا كذا ننسوه تجار ترقص يخدم المواسم ان شاء الله يبارك عيرني من ديك اللوح طامورت الدول القناطر مقنطره الكركوره كل شغفنا نمشي الناس دهان تسجوا يقضي مرام جار قاضي المحكمه يصير نسيه القاضي شكل تحكم جار مدن تيتو كل شيء جور يا ربي تيرا يا ربي كل شيء ربي البادي قلبت تيجي شبيت من المسلمين لا غسيا تونسيا الناس بتتني الخلف اني التود بيت بال المسلمين يمرض نصح تسقر شاين الغرام وندس صفيك التاريخ الغرام هذه الوصيه الغرام كذا الناس على بالك القاضي سيما الملكه تجي بالك توني ايوا يعطيك الصحه شيء تنتقد السيسي ويعطيك صحتك الناس هيتود النتاج هيتو خلافني سينتو لاباس الحمد لله نجرت إناس سيوا السوت لكن معزول راح في منج أدنى وقن حد إلا نجوس نيتنا يلا يا ودي قن نجوس نيت نسن يسجم الإمام يومين ثلاثة موني إناش الولاز الراعي إناس حموك الغاني تتصرح لاباس ولتلحقوش ولا صبيغ ولا معاس يخمسنا سما نحموك دوين بحلون يغمي نحموك لنظون ضيفا داوم في العدلج وصدق الله العظيم إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم ربنا رزق هذه العدالة والعافية وما ذلك على الله بعزيز والحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على جميع الأنبياء والملائكة والروح والمرسلين أجمعين وسلم. اللهم اختم لنا بالإسلام وعلمنا بالقرآن واجعلنا يا إلهنا من أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم دعاة هداة مهتدين لا ضالين ولا مضلين سلما لوليك حرب لأعدائك ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا ملجأ من الله إلا إليه. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك. اللهم صل على المسلمين والمسلمات وعلى المؤمنين والمؤمنات. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.